بحر يا بو عودي مشية تنطح مشية. يا بن عيال ابو رامي هو حاضر ولا لهنية. الله يمسك يا ابو سالم لا تقول ما مسى علي. انت بيسكها وزيقه ولا مريح حديقه. يلي وثقت حويشينا هي بحق الله تماشينا. رعب في لاسه والطقها الصدقي في الصبلاني. كانك للزينة بياع نشريها بزينة لتلاعي. لو شريها بنادتها لرقيدي يا طلقه ما فيها قيدي. نشريها بذودة بن مسعود اللي عالخضرا يا ابراهيم. لو شريك بيها شاتيدي بمصر برا الصعيدي. نشريها زين البنات بل ويطيح والنجيه ماتي. لو شريها طرشان صخوري يا بيتي مصنع الغوري. نشريها بعشر قعداني سبق من زمل السوداني. لو شريها بصيد الجهال بكثر العيني كون سياني.